السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من السلسلة ديال العادات الذريه. كيف ما ضربنا لكم موعد في الحلقة ديال اليوم، غادي نهضروا على l'implémentation ديال système ديال les habitudes les permanentes، اللي دائمين مع الوقت. مع الوقت. ملي كنهضروا على l'implémentation ديال العادات permanentes، فحنا كنهضروا على l'implémentation ديال système d'amélioration بنسبة 1%. فهاد système d'implémentation ديال les habitudes atomiques، surtout les habitudes les permanentes، فيه بزاف ديال les niveaux، فماشي بالضرورة يكون niveau احسن من niveau، فراه كاع les niveaux مهمين وكاملين خاصنا ندوزو منهم باش نوصلوا les résultats اللي كنتسناوهم من l'amélioration. و le vrai problème كاين في ال direction ديال le changement. فاغلبيه ديال الناس كيبداو l'opération ديال le changement ديال les habitudes ديالهم en se basant على داكشي اللي باغيين يوصلوا ليه، وماشي على داكشي اللي خاصهم يديروه jour après jour، اولا les actions اللي خاصهم يديروهم. résultat. وهذا الشيء كيوصل les habitudes اللي مبازين على les résultats. plutôt على des habitudes اللي مبازين على l'identité، واللي هما الغاية اللي normalement خاصنا نخدموا عليها، واللي كيهضر عليها الكاتب ديال العادات الذرية في هذا الكتاب. ولا كانوا العادات ديالنا مبازين على l'identité، فهكا كنكونوا كنبنيو الشخص اللي بغينا نوصلوا ليه. نعطيو exemple ديال la cigarette اولا ديال le كارو. تخيل معايا عندك جوج ديال les personnes، جوج بيهم كيريزيستيو انهم ما يبقاوش يكميو ولا انهم يحبسوا الكارو carrément. مثلا ملي كنعطيو الكارو la première personne، كيقول لنا مثلا لا شكرا، فانا كنحاول نقطع الكارو. كتبان ليك باللي la réponse ديال هذا الشخص انها معقوله. ولكن في نفس الوقت فكيبان ان هذا الشخص مازال معتبر راسو مدخن، ولكن في نفس الوقت كيحاول يدير شي حاجة اخرى. يعني l'identité ديال الشخص مازال انه هي هي. مدخن. مدخن. واخا النتائج ما بقاوش هما هما، ولكن l'identité ديالو مازال مدخن. هاد الشخص نفسه عنده امل باش يبدل السلوك ديالو، ال behavior او ال comportement، نسميوها كيف ما بغيتو، ولكن هاد الشخص باقي عنده نفس les croyances. ولا la deuxième personne، فاش كنعطيوها مثلا الكارو، فهي كترفض تماما داك الكارو وكتقول لينا باللي شكرا، انا ما بقيتش fumeur. donc la deuxième personne دازت l'étape ديال ان l'identité ديالها كتحاول تبدلها. بدلات l'identité ديالها وانها ما بقاش fumeur، على النقيض من الشخص الاول اللي كيقول لك انا كنحاول ما نبقاش نكمي، ولكن باقي au fond de lui معتبر راسو انه fumeur. fumeur. فبالنسبه لهاد la deuxième personne، فالكارو كان في الحياة السابقة ديالو وما بقاش في هاد الحياة اللي فيها هو دابا. donc l'identité ديالو الحالية ما فيهاش شي حاجة سميتها fumeur. fumeur. والشخصية اللي كان قبل كانت fumeur. fumeur او لا مدخن. فبزاف ديال الناس فاش كيبغيو يتبدلوا الاحسن، ما كيحاولوش يبدلوا l'identité ديالهم، كيحاولوا juste يبدلوا les résultats اللي باغيين يوصلوا ليهم. فاحنا كنقولوا par exemple بغيت نضعف، فهذه c'est le résultat اللي بغيت نوصل ليه، هو انني نكون ضعيف. ولكن الى ابليكيت l'opération ديال ندير الريجيم، فان الريجيم مع نضعاف غادي تولي هي l'opération باش كنوصل لهذاك الشخص اللي هو ضعيف. فالناس كيحطوا اهداف زائد افعال باش كيوصلوا الاهداف ديالهم. فاش كنقولوا اهداف، donc كنهضروا على les résultats، وفاش كنقولوا اعمال. اعمال، donc كنهضروا على les actions اللي خاصنا نديروهم باش نوصلوا لهذوك les résultats. donc خاصنا vraiment نديروا la différence entre les deux. ولكن المشكل كاين في ان هاد الاشخاص même si كيركزوا على اهداف وكيركزوا على les actions، ولكن كينساو ما كيبدلوش les croyances ديالهم اللي هما كيوصلونا لهذيك l'identité او لهذاك الشخص او لهذاك le modèle اللي بغينا نكونوا. فالمشكل ديالنا ان الطريقة باش كنشوفوا راسنا، في الاغلبية ديالنا كنساو نبدلوها. وهذا الشيء كيخلي l'identité القديمة ديالتنا كتخرب اي اهداف واي طموحات بغينا نوصلوا ليهم، واخا كنبدلوا النتائج وكنبدلوا les actions اللي كنديروهم باش نوصلوا للنتائج، حيت بقى عندنا نفس les croyances او لا نفس l'identité. وهذا الشيء الاغلبية ديالنا ما كنردوش ليه البال.